لازم الناس كلها تشوفنا، لازم الناس كلها تعرف ان كل اللي حصل ده ما هز الشعرية واحدة مننا. ايوه بس احنا كان ممكن نسافر بأي طريقة. هيحصل بس لما ناخد حقنا، ما ينفعش نمشي كده واحنا ايد ورا وايد قدام. انا مش عايزة اي حاجة، انا خايفة على لبنى قوي كمان، ومش عايزة ارجع السجن ارجوك. انا بوعدك يا حبيبتي ان انت مش هتقعدي لحظة واحدة في السجن. ما ينفعش مرات عادل تقضي عمرها كله في وسط المجرمين والحرامية، ده وعد مني. تلاقيش انت رايح لحسن؟ لازم اروح له طبعا، لازم اعزيه في امه. لا انا مش هروح. لا يا حبيبتي هتروحي، لازم حسن يعرف ان احنا لسه ظهرنا في ظهر بعض. انا قلقانه قوي. لا ما تقلقيش يا حبيبتي. ايه ده عادل؟ ده مسدس يا حبيبتي، لو رغيتي كتير هطير لك دماغك. ادخلي قدامي. عادل انت اتجننت؟ بقول لك ايه، ما ترغيش كتير، ادخلي قدامي. عادل عادل انت قايل ان احنا ظهرنا في ظهر بعض يا حبيبي. حاضر يا حبيبتي، بس معلش انا لازم اوفي بوعدي. وعد ايه؟ اللي انا لسه وعده لك بره. مش انا قلتلك ان انتي مش هتقضي لحظه واحده في حياتك في السجن، ووعدتك كمان ان انتي مفيش اي حاجه من اللحظه دي هتضايقك؟ خلاص مفيش مانع خالص ان انتي ترتاحي في وسط الميتين، مش لازم تتعاملي مع الناس العايشه. عادل ارجوك ارجوك سامحني سامحني، انا ما عملتش اي حاجه. انا مش عايز رغي كتير، يلا ربنا معاك، انا هستناكي بره ادعي لك. يلا انا بره بدعي لك يا حبيبتي. عادل لو ثلاثه هتقرق دماغك، خش جوه. يلا عادل انا غلطانه ارجوك يا عادل انت. مش عايز اسمع صوتك يا عادل ارجوك. خليكوا زي ما انتوا. خلاص يا ريم مش هتعرفي تخرجي، خلاص انا وانت وبس، عشان كل واحد فينا يعرف ياخد حقه. انا ما عملتش اي حاجه صدقيني. هو اللي قال لك تقتلي صوفة؟ هو اللي قال لك تاخدي نور عيني وتسابيني اشحت في البلد كلها لحد ما سف في تراب الارض بعد ما كنت خدامتك وعامله خد مداس ليكي؟ اسمعي كلامي بس يا زينات، عادل ده مش سهل خالص، هو اللي جابنا هنا وحطينا قصاد بعض عشان نخلص على بعض. اسمعي كلامي ربنا يخليكي. عندك حق، عادل هو اللي شطان مش انتي. هو اللي قتل مهدي اياك، وهو برضو اللي قتل صوفة، وهو اللي خرب عربيته عشان ينقلب بيها ويعجز ما يعرفش يتحرك عمره كله، وهو كمان اللي امرك تأمري عبيدك عشان ياخدوا نور عيني عشان ما اشوفش. صح؟ هو انت بس زعلانه على مين بالظبط؟ على صوفة؟ صوفة ده ما سالش فيكي خالص لما انت اتعميتي يا شيخه، فكري بالعقل حتى. صح، صوفة ما ترباش، وعادل خاين فعلا. صح صدقاكي. اسمع ريم، انادي على ابني لكن اكره اللي يقول امين. لازم اخد طهري منك يا ريم واخد طهر ابني. يا ريم يا بنت الاكابر يا بنت السراب. أنا كنت عايز أتكلم معاك كده يا مروان في موضوع، بس شايف إن التردد فيه ما بقالوش معنا. أنا عارف الموضوع وعندك حق. ست الوالدة الله يرحمها غالية علينا كلنا. الله يرحمها ويحسن إليها. الله يرحمها. ولو فيها إساءة أدب يعني، أنا شايف إن الوقت اللي عدى كفاية. وأنا كان ليا اقتراح. اتفضل قول. نعمل فرحنا في مصر. وأنا ما عنديش مانع. وأعمل لك ليلة ولا ألف ليلة وليلة. الله يخليك يا مروان. عزت اسمعني كويس، شهادة دي تحطها في عينيك. لو في يوم من الأيام وجت لي وقالت لي أنت زعلت، هيكون في بيني وبينك خصام ليوم الدين. شهادة روحي أنا مش هحطها في عيني وبس، أنا كمان هحطها في قلبي. أوجع ألف مبروك على بركة الله. الله يبارك فيك. حلو الكاتم ده قوي، ده عزت اللي جايبه؟ خلي حسن يجيب لك زي اختي. جايب لي اختي. ماشي. خلي بالي. ايه رايك مش ترسمي؟ ايه يا حبيبتي؟ انت هتقعدي ساعة في رجل واحدة؟ هو احنا مالناش نفس ولا ايه؟ مبروك يا ست البنات يا عسل. عزت ده ابني ناس ومحترم وأمور.
بس برضه ما بينزلليش من زور. الله، ليه يا اختي؟ خلاص بقى خليكي في حسن بتاعك. لا الا حسن، ده الجمر بتاعنا كلنا. طب قومي دوري عليه، لا يكون هنا ولا هنا بيدور على عروسه جديده. هو يقدر؟ ده انا ريتال. واقول له كل زغرته زغرته. بكسف يا عمتي، بكسف ايه يا روحي؟ يلا يا سلمى كده، يلا. عايزه تشوف عبد الحكيم. وما كلمتنيش انا ليه؟ كنت جبتها لحد عندها. معلش يا ريتال. مش فاضيه. اديك شايف اللي احنا فيه. قول لها بعدين، بكره الصبح هبقى اجيبه لها. ريتال عشان خاطري. وخاطرك ماله ومال مفيده يا حسن؟ يا ريتال انا ما اقصدش. بعدين. يا مفيده. اطلعي.